السلام عليكم خاوتي وخياتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. صحه فطوركم؟ توحشتكم بزاف. راني رجعت لكم اليوم بحكايه جديده. جيت باش نقول لكم راح نولي نحط الحكايات باللغه العربيه الفصحى هكا باش خاوتنا كاين خاوتنا معنا مغاربه مصريين ما مشي يفهموا اللهجه تاعنا هكا باش يولوا يفهموها كامل. وفضلا وليس امرا حبابي، قبل ما يبدا لا فيديو ديروا لي لايك في الفيديو، ولا ماشي مشترك في القناة يشترك لي في القناة. ربي يفرحكم خاوتي. وهيا نبداو على بركة الله الحكاية. في يوم من الأيام استيقظت مجموعة من قطرات المطر في سحابتها، سعيدة بحياتها وممتنة لمعيشتها في بيت جميل أزرق. يمتلئ يومهم بالمرح والضحك ويلعبون ويقفزون حول السحب. انتظر وسترى، سأهزم خفيف في سباق للسحابة التاسعة. وأنا وأصدقائي سنذهب إلى ما وراء الجبال على السحابة المنتفخة. ونحن أيضا سنرسم بألوان الطيف السبعة. ألسنا قطرات محظوظة. يا له من يوم، هيا لنذهب. مهلا، ربما لدينا عمل اليوم. عمل؟ أي عمل يا مطيرة؟ انظر. ما الخط؟ راتب، ألا تعتقد أن أوراق الأشجار متربة ومتسخة؟ وانظر هناك. يا البركة أصبحت صغيرة جدا. أجل يا خفيف، حان وقت نزولنا. هل نفعلها غدا؟ لدي مخططات لليوم. هيا يا راتب، إذا فعلناها سويا سيصبح العمل ممتعا جدا. أصدقاؤنا يحتاجوننا. هيا. حسنا يا مطيرة. علينا الذهاب لحشد الجميع. إذا لم نتحد جميعا لن يستطيع أي منا فعل شيء. أحسنت يا خفيف. في الأسفل كان العالم يعاني من الحرارة وقلة المياه. أمي، الجو حار وأنا عطش. هل أذهب لحفرة المياه؟ رجاء. عزيزي، لا يمكنك هذا. أصبحت صغيرة ويمكن لأي صياد أن يهاجمك. انتظر قليلا، مؤكد أصدقاؤنا قطرات المطر سينزلون. مستوى الماء منخفض لدرجة أني أرتجف الحصى ورمال. يا خبر، متى ستنزل قطرات المطر؟ الجو حار وبشرتي السميكة تزيد الحرارة. ماذا سنفعل؟ قطرات المطر انزلي، رجاء انزلي. العشب جاف جدا وبشع. ويوجد القليل من العشب هدى. إذا لم تتساقط قطرات المطر سنعاني جميعا. ليست الحيوانات فقط، البشر أيضا ينتظرون سقوط الأمطار. فعلنا كل ما نستطيع. حرثنا الأرض، زرعنا البذور، لكن بدون أمطار لن تنبت البذور. ماذا سنبيع حينها؟ وكيف سنطعم أولادنا؟ والماشية؟ لا تقلق، واثق أن السحب والأمطار لن تخذلنا. وفي السحب كانت مطيرة تصفر لحشد الجميع. وبسرعة ملايين من القطرات احتشدت في السحب الطافية في السماء. مرحبا جميعا، انظروا إلى وضع الأرض. نظرت القطرات إلى أسفل. الوضع سيء. إنهم يحتاجون إلينا. أجل بالتأكيد، حان الوقت. علينا الذهاب للأرض ومساعدة أصدقائنا. أمامكم 10 دقائق. يا أجل. وبسرعة استعدت القطرات. يا قطرات، هيا الآن إلى الأرض.
إلى الأرض. قفزت القطرات إلى الأرض، الآلاف منها على هيئة أمطار. الأشجار والأزهار والطيور رأتها تتساقط. أخيرا تسقط الأمطار، تسقط الأمطار. مرحبا بالأمطار، مرحبا بكم جميعا. كيف حالك أيها العجوز؟ أنا سعيد لرؤيتك، شكرا لحضورك. الآن ستغتسل أوراقي وتنتعش. الهواء سيعود نظيفا مجددا. أمي، ما تلك الرائحة الجميلة؟ من أين تأتي؟ من هناك. عندما تمتزج الأمطار بالتربة يقوم بإنتاج تلك الرائحة. أفضل رائحة شممتها. أخيرا الحفرة تمتلئ. هيا يا عزيزي اشرب. المياه طعمها جميل ومنعش. أيمكنني أن أشرب الجرة كلها؟ اشرب كيفما تشاء. يفوز، تعال والعب معنا، تعال والعب معنا. هذا ممتع جدا، شكرا يا قطرات. جيش صغير من القطرات تخلل التربة، جعل الجذور مفعمة بالحياة، وجعل الأشجار أنضر وأكبر، مما جعل الأعشاب اللذيذة تنمو. ومع سقوط الأمطار بغزارة كبرت بركة المياه. الحيوانات والطيور شربوا كثيرا ولعبوا وضحكوا معا. تجمعت القطرات في نهر صغير ينزل من الجبل ويمتزج بأنهار ضخمة تتدفق عبر الغابة والحقول. حتى البشر المتعبون والحقول الجافة رحبت بالأمطار، وبدأت البذور تنبت وحرارة الشمس بدأت تهدأ. ومعا قطرات المطر أعطت الأرض فرصة أخرى للحياة والسعادة. وفي يوم تساقطوا في فرحة ليلا ونهارا. وفي يوم وصلوا إلى أكبر مسطح مائي رأوه على الإطلاق، المحيط الكبير. وبسعادة سبحت القطرات وركبت الأمواج. نحب الأمواج، نحب الأمواج. عملهم على الأرض انتهى، وأشرقت الشمس لالتقاطهم وإعادتهم إلى المنزل. امتدت أشعتها على المحيط، واحدة تلو الأخرى تسلقت القطرات الأشعة، وأخيرا عادوا إلى بيوتهم. أجل فعلنا.